انا جبت البيتزا، بس راح اجيب العصير مشان. لا لا، ما بدنا عصير هلا، تعال نتفرج على فيديو يزن وزين. يلا بس راح اطفي الضوء بعدين اجي. يلا. يلا. السلام. يا عم يطلع عنا انه العاب نارية. ايش قوية؟ استنى لا تجي، لا تجي، استنى لا تجي زين، انا لا اشوف. ايه عم دق الباب. لك لا، هنا صوت هذا التلفزيون. ايه هذا عن جد صوت الباب، راح اطفي الشاشة وراح اطلع. انا راح اطلع وبعدين اجي. مين عم دق الباب بهالقوة؟ بلكي حدا غريب. يلا انا رايحة. مين؟ مين؟ فطومة. أنا ما راح أفتح الباب، بخاف إنه يكون في حدا. أنت روح الله، روح جيب الكرسي وطلع من الموضوع مشان نشوف مين. مين؟ خليني أشغل الضوء. اطلعي. يا في حدا مقنع، ما بعرف مين. انزلي انزلي، لا طلع، انزلي. والله رحنا، الله لحالنا بالبيت. هاتي هاتي لا تطلع. ياي وش مغطى. خليني خليني لنقفل الباب. اقفلي اقفلي الباب ميسو. اقفلي اقفلي بالهوني. يلا يلا انزلي انزلي. ما كيف فتح، اخذ المفتاح؟ والله نحن لحالنا بالبيت. يلا راح اشغل الضوء. جاي جاي صوتي. وهذا احمد غلط الله، بركي انه عمل شيء او فتح الباب ويطلع لنا. خلص لا تخافي خوخة، مو قفلنا الباب. يا خلود اتصلي ببابا بسرعة. ماشي ماشي، يلا راح اتصل ببابا لانه كثير انه قبل دق الباب شكله في حدا يدخل لعنا. الو. انا عرفت الاولاد طلع بالبيت لحالهم، ضلوا لبكره. استنى ارد على الاولاد. هي خوخه. الو. الو. ايه بابا. شلونك؟ اهلا روحي، ايش بك؟ بابا في شخص غريب عم بفوت على بيتنا، بحاول يفتح الباب. بابا الله يرضى عليكي، انت شلون يعني شخص غريب يدخل لعندكم يفتح الباب؟ الباب مقفول وانتم جوا. بدي لسه هلا عم بقول لرفيقي ما عندي شيء، بدنا نروح نسهر. بابا لك والله ما بعمل فيك مقلب، عن جد لا يجوا هلا، عن جد لا يجوا لعنا شخص غريب بحاول يفتح الباب. بسرعة بسرعة تعال عنا. بابا ها اذا مقلب، اذا جيت يا خلود وطلع مقلب بدي ازعل منك، ها لاني قاعد عند رفيقي لسه هلا ما طلعنا من البيت من عنده. ما هو مقلب، مو مقلب. عن جد يعني في شخص غريب بيدخل لعندكم على البيت؟ ايه ما هو مقلب. بابا اذا في عن جد حدا مو مقلب، انت واولاد عمك تدخلوا انزلوا تخبوا تحت التخت لما ما اجي انا، وما تطلعوا صوتها مشان ما يحس عليكم. ماشي بابا، يلا هو بيحاول يفتح الباب. يلا بابا ادخلوا ادخلوا تحت التخت اوام. bye bye. bye. خلينا عن اذنك، عم تقول لي في حدا عنا في البيت بده يدخل. bye. فاطمة بابا لما نقوم نتخبى الله تحت التخت لانه هو يجي. يلا يلا اركضي اركضي. كثير حلو. روحي. يلا بقى فاطمة فوتي بقى، حاج حاجة طلب أصوات. يا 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 خبوا خبوا، في صوت بحالها بيحاول يفتح الباب. يا رب يجي بابا ويخلصنا من هالشغلة. ايه يلا اشمر. ندق في حدا بحاول يفتح الباب، بس ما يكون خوخة عم تسوي مقلب. خوخة، فاطمة، ميسا، خوخة، ميسا. بابا تعال اطلع صعب. اطلعوا بابا. بابا تحت التخت، قلت لنا تخبوا تحت التخت. وين اخوك يا احمد؟ هون هو. تعالوا لاشوف، تعالوا معي على غرفة الصالون، يلا روحوا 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 لاشوف على الغرفة، اشوف ايش هو هذا الشخص الغريب اللي عم بده يدخل. خلود ايش شو؟ احكي لي لاشوف. طلع نحن شفنا البزر. عدو، ايه شفت البزر، ايش بو؟ نحن ندور قاعدين هون، انا شفت البزر وصار برا، او شفت هذا الفيديو وفي شخص على غريب هيك عم نتفرج عم بعدين الا فجأة دق الباب وفي شخص غريب وعليه هيك هون وشفناه الطاقة. خوخة لعوني كل هاد مقلب لاني بدي اروح عند رفقاتي وما اخذتك، عرفتك هون مع اولاد عمك. لا لك لا لا بابا بابا مو مقلب. لكن لا شفتها من الناظور، طلع مقنع وطلع على السطح. فطومة انت اكيد شفتيه؟ انت كمان وميسو انت كمان شفتوه؟ طيب انا طالع على السطح، خليكم انتوا هون، طالع اطلع عليه، مو؟ ما اتحرك ولا اجي، رايح اسكر الباب عليكم لبين ما اجي، ماشي بابا؟ ان شاء الله انه لو فطومة بابا يمسك انه هذا الشخص الغريب لانه مش عم يتفرج هذا الفيديو وراه. ايه بابا اذا دقيت الباب وبفتحوا لي ها مو؟ ايه. عجب يا الله مزبوط شافوا هيك ولا هدول هيك فوق، بس فطومة وميسو وين هلا؟ نعم. هي ما في حدا. يا الله ايش تيجي على شلون بيجي هلا؟ هذا خرج يكون يعني حدا كان مخربط دق عليهم الباب. ما في حدا هون، كل السطح هون عنا ما في حدا الحمد لله. بس ايه والله هذا البرميل ليش هيك مفتوح الغطا تبعه؟ كأني في حدا فاتحه. أنا بالعادة هذا على طول بعيفه هيك مسكر. بصير يكون معك أنا نسيانه. عجب أنا ما بعرف هذا مفتوح. عجب انطر والله روح أطلع هذاك الطرف كمان لأنه يكون في شيء بهذاك الطرف، لأن كأني لمحت شيء خيال. والله كأني هون شفت شيء. إيش هو كنزة؟ إيش جاب هيك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والله شفت شيء قدامي من هنيك. وهي كنزة، يا الله جاب هي الكنزة. لا والله أنا شفت في شيء كأني عدى. يا الله مين هاد الباب وهرب؟ ما بعرف، هذا أول مرة إنه هيك هذا الشخص الغريب دق علينا الباب. يا خلود سمعتي صوت في حدا طاف؟ ايه في صوت بالبرندة. امشي طلعنا نحن لحالنا. لا لا خلينا نستنى بابا لما يجي. لك قومي امشي. طيب ماشي. لا ما في شيء. ما في شيء. يلا امشي نرجع الغرفة. ماشي. فاطمة يعني ليه طلع بينا البرندة؟ البرندة عنا كثير بتخوف. يا طلعنا على الفاضي، طلع كتير بخوف، بس ما لقينا حدا لهلا. أنا كثير خايفة. امشي. ولسه كبرت آخر كثير. بابا راح أصح له. بابا بابا بابا. لا والله شفت حدا أنا ورا هون مخبى كأني. في حدا أكيد يطلع هون. والله ما في حدا. هي السطح كله ما رأيت. هي صوت خوخة، صوت خوخة عم تصيح. بابا بابا ايش بعد؟ والله صوت خوخة عم تصيح، ايش بعد؟ بابا افتحي لي خلود. لا لا بابا راح افتح لك. لك بابا ليش كنت عم تصيحي أنا فوق؟ ليش عم تصيحي؟ خفنا كثير وانت كثير طولت. لك يا بابا كنت عم بطلع أنا فوق بالسطح. لقيت في خيال بس ما رجعت شفته. سمعنا صوت من البرندة، طلعنا نحن ما شفنا حدا. حبان طلع معنا. بس سمعنا كمان صوت إلا طف. طيب تعال تعالوا نطلع، خليكم وراي. ها خلود امسكي ايد اخوكي بابا. مو من هون من البرندة سمعتوا صوت؟ ايه. لك انا شفت في فوق حدا على السطح، شفت خيال، رحت طلعت ما لقيت حدا. بس طف. عجب وين؟ سمعنا هيك صوت. وطلعي هون نحن مين بيجي لعنا من البرندة؟ نحن اخر طابق، ما حدا بيجي لعنا. لك يا بابا ما بعرف. معقول يكون هي طاف من السطح؟ طب وين بده يكون راح؟ يا بنات خرج يكون هو في البيت يعني؟ ما بعرف. طيب ادخلوا ادخلوا خلينا ندخل، ادخلوا. اول شيء استنوا خلينا نسكر. بابا بابا قدامنا. استني بابا. ايه ايه معلش استنوا، خلوني اسكر هذا الباب البرندة. ليش هيك صار البيت عتمة؟ انا لمبة طفيت، مين طفت؟ هذا طفطفي. انا ضوء، لا هذا هذا بابا لا انتوا كنتوا مطفينه هيك. كنا مطفينه، شفت اول ما جيت كنا مشغلينه. اي والله صح، هذا اول ما دخلت انا كان شغال. لا قوم اللمبة بابا احترقت، استنوا اطلع. لك ما احترقت. لا لك مين طفى اللمبة؟ ما بعرف. يا بنات اقعدوا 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 هون انتوا، اقعدوا. ايش بدنا نعمل؟ تعالوا لكم، اسكتوا اسكتوا لكم، وطوا صوتكم هون تحت. اجتني فكرة. الو، مو هون قسم الشرطة؟ في نحن عنا حدا شخص غريب دخل على البيت لعنا. ايه حبابين تعالوا على السريع. ايه هلا رح ابعث لك العنوان، بس اسرعوا شوي لاني ما عم نعرف هو وينه، ما حسنا نمسكه. ايه بدك تسوي له انتو كمين تحت كمان؟ طيب ماشي، انا اذا شفته في البيت او حسيت امسكه بخبركم. يلا اعطيكم العنوان، استنوا اطلع اعطيكم العنوان. يلا. إن أبوكي ده للشرطة مشان يجوا يساعدونا. حتى إنه كتير كتير قريبين علينا. منيح قريبين مشان بيجوا بسرعة بهذاك الوقت. طيب ماشي يلا. ايه نحن بانتظاركم، انا بس شفته هون بعود بقول لك ان شاء الله بوعدكم. شوف طلع لك في حدا هلا طلع من الباب، في حدا طلع من الباب هلا. وينكم انت؟ طلعوا نزل لتحت، نزل لتحت على الدرج. يا الله. ايه يلا يلا ادخلوا سكروا الباب، ادخلوا سكروا الباب قالوا لي. يا بنات شفتوا؟ عمو ما بده خلص، الشرطة واقفين تحت عند باب البناية، لأن قالوا لي ادخل رأسا انت لهون، ادخلوا ادخلوا انتوا ادخلوا اشوف. يعني هذا تحت انه لا يمسكوه. ايه بابا ايه في عرض يا هي في شرطي طلع لفوق على السطح كمان. يا اولاد مسكوه، مسكوه من السطح، مسكوه، يا مسكوه والله مسكوه. بس يا بنات يا بنات اسمعوا شوي يا شرطة، الله يعطيك العافية، مسكتوه ان شاء الله؟ ايه مسكناه. هو كان لحاله ولا معه حدا فوق كمان تأكدتوا؟ لا لحاله. طيب ماشي الله يعطيك العافية، احنا الحين ندخل على البيت خلص. الله يعطيك العافية يا بنات، مسكوه خلص، خلصنا منه. واخيرا خلصنا منه. يعني خلص ان شاء الله. لك ايه بابا كان مسكته الشرطة نزلته لتحت اخذوه شفتهم مسكوه، بس ما عرفت مين. هلا بقى الشرطة بيقولوا مين مين هذا رقم؟ في رقم هذا. الو، هيك خبرتوا الشرطة؟ ليش مين انت؟ مسكتوه لاخوي، انا بفرجيكم. يا طلع حدا اخوه. ايش بدنا نساوي هلا خوخة؟ يا ما بعرف. وما تنسوا ال like وال share subscribe ونرجع لكم بالحلقة الثانية. Bye.